الأستاذ الدكتور الأمير البرعي إمام وخطيب مسجد الإمام الحسين رضي الله تعالى عنه وأرضاه بمدينة القاهرة. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن اهتدى بهداه، وبعد. ربنا لك الحمد كله ولك الشكر كله، وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في سلطانه، ولا وزير له في ملكه، ولا معين له على خلق ما خلق، ولم يخلق خلقه على مثال سبق. أشهد أن لا إله إلا الله شهادة نحيا عليها ونموت عليها ونلقى الله بها. لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله أختم بها عمري، لا إله إلا الله أدخل بها قبري، لا إله إلا الله ألقى بها ربي، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي. إلهي أنت ذو عفو ومني، وإني ذو خطايا فاعف عني، وظني فيك يا ربي جميل، فحقق يا إلهي حسن ظني. على باب الكريم وقفت أرجو عطاياه التي من غير مني، كريم شأنه ستر الخطايا، وشأني أن يكون الذنب مني. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سائدنا وقائدنا ورائدنا محمدا عبد الله ونبيه ونجيه ورضيه ووليه. اللهم صل على سيد الثقلين، اللهم صل على جد الحسن والحسين، اللهم صل على صاحب قاب قوسين، اللهم صل على إمام الحرمين، اللهم صل على نبي القبلتين، اللهم صل على حبيب رب المشرقين والمغربين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة لا تعد ولا ترد ولا يحصي ثوابها أحد، صلاة تدوم بدوام الله الفرد الصمد، بفضل بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد. بفضلها يا إلهي لا تكلنا إلى أحد ولا تحوجنا لأحد، واغننا يا رب عن كل أحد. يا من له المستند عليه المعتمد، عاليا على العلا فوق العلا فرد صمد، منزه في ملكه ليس له شريك ولا ولد، ورزقه ميسر يجري على طول المدد. يا سيدي خذ بيدنا من الضلال إلى الرشد، ونجنا يا إله الفضل بفضل لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وبعد أيها المحب، تلك كانت آيات بينات من سورة الأنبياء. سورة الأنبياء صلوات الله عليهم وتسليماته، التي قص الله فيها علينا نبأ بعض من أنبيائه صلى الله عليه وسلم. عمدة هذه السورة وعمودها ما سمعناه للتو: إن هذه أمتكم أمة واحدة، إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. هذه الآية هي تاريخ البشرية كلها، تاريخ النور، رحلة النور، مسيرة النور. إنه تاريخ البشرية في رحاب أنبياء الله.
رحلة النور وتاريخ النور ومسيرة النور، هذا هو تاريخ البشرية في رحاب أنبياء الله الذين بعثهم الله عز وجل مبشرين ومنذرين، إنهم شموس الهدى للدنيا كلها. جاءوا إلى هذه الدنيا ليقوموا عوجها ولهوها وعبثها. أيها المحب، إنني أريد أن أتحف أذنيك بهذا النشيد الجامع الذي هتف به كل الأنبياء والمرسلين. نشيد جامع هتف به كل الأنبياء والمرسلين من أولهم إلى خاتمهم، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أتدرون ما هو هذا النشيد؟ إنه سر السعادة، إنه كلمة الشهادة، فانطقوا بها أيها السادة. لا إله إلا الله، كلمة التوحيد، أن يوحد الله وأن يعبد الله لا شريك له ولا ند له ولا نظير له ولا مثيل له. في سورة الأنبياء قال الله تعالى: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وفي سورة أخرى: ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك. وفي سورة ثالثة: واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون. إنها كلمة التوحيد، لا إله إلا الله. هذه الكلمة هي تؤرخ لنا تاريخ البشرية في رحاب أنبياء الله صلى الله عليه وسلم، فهم من أولهم إلى خاتمهم كانوا يوصون أتباعهم بلا إله إلا الله. سيدنا نوح عليه السلام: اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، يقول لقومه هذا. سيدنا هود عليه السلام: يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. سيدنا صالح: يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. سيدنا شعيب: يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. وقال المسيح: يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم. إنه التوحيد، توحيد الله رب العالمين، إنه الإسلام، إنه الاستسلام لله رب العالمين. فالأنبياء كلهم كانوا مسلمين، الأنبياء جميعهم كانوا مسلمين. سيدنا نوح عليه السلام قال في سورة سيدنا يونس: وأمرت أن أكون من المسلمين. وسيدنا إبراهيم عليه السلام هو سماكم المسلمين من قبل، وهو الذي دعا ربه قائلا: ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك. وكلمة الإسلام وصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب: يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وسيدنا سليمان عليه السلام كتب لملكة سبأ: ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. وهي بدورها قالت: رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين. وسيدنا موسى عليه السلام قال: يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين. وسيدنا يوسف عليه السلام كلهم كانوا مسلمين.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. والحواريون قالوا آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. ذلكم هو الإسلام، ذلكم هو التوحيد، ذلكم كلمة لا إله إلا الله. أيها المحب، ظلت البشرية أمة واحدة، ظلت البشرية من بداية الخليقة أمة واحدة ودينا واحدا ومعبودا واحدا وإلها واحدا حتى جاء الشرك. ولما بعث نبينا الهادي صلى الله عليه وآله وسلم ظل سنين عددا يصلي في الكعبة والأصنام من حوله، يدعو الله عز وجل أن يأتي هذا اليوم الذي يمكنه أن يطهر فيه هذا البيت من الرجس والأصنام والأوثان. ظل سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم سنين وهو في مكة، وسنين بعد أن هاجر من مكة إلى المدينة، حتى جاء أمر الله يوم فتح مكة، يوم أن دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم مكة ظافرا موحدا، فدخل الكعبة وكان يشير بعصاه الكريمة الشريفة إلى الصنم ويقول جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا، فيقع الصنم على رأسه مدشدشا مهشما. هذه الأصنام التي كانت منذ ساعة آلهة تعبد من دون الله، ها هو نبي التوحيد يطهر الكعبة من كل هذا الرجس. نسأل الله عز وجل أن يجعلنا من الموحدين. اللهم إني أتوجه إليك وأنا أفقر عباد الله وأحوجهم إلى ألطافك الخفية أن تصلي وتسلم على صاحب الروضة الزكية. اللهم سلم على الإمام الحسين بن علي، وسلم على أهل بيت النبي، وسلم على كل صالح وولي، وسلم على كل بر وتقي، وسلم على أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك أن تجمعنا معهم يوم القيامة، وأن تسكننا معهم دار المقامة. اللهم اغفر لنا ذنوبنا والآثام بجاه نبيك عليه الصلاة والسلام. أقول ما تسمعون، وأسأل الله أن ينفعنا بما علمنا وأن يعلمنا ما جهلنا. وشكر الله لكم حسن استماعكم، ثم الصلاة على المختار من مضر، والحمد لله في بدء وفي ختم. اللهم صلاة وسلاما عليك سيدي يا رسول الله في الأولين والآخرين إلى يوم الدين. هكذا إخوة الإيمان والإسلام عشنا في رحاب هذه الكلمة الطيبة المباركة التي بنيت على التوحيد، فالتوحيد هو أساس الإسلام الخالص. إن الدين عند الله الإسلام. هكذا إخوة الإيمان والإسلام عشنا في رحاب هذه الكلمة الطيبة المباركة مع الدكتور الأمير البرعي، إمام وخطيب مسجد الإمام الحسين رضي الله تعالى عنه وأرضاه بمدينة القاهرة.